وجدة تحتفل على إيقاعات إفريقيا. بالنسبة لهنا لوجده ان شاء الله، كما يقول لك نسلم على خوتي كاع انتم تاني. bon، بالنسبة للوجده ان شاء الله، انا كنت نجي وعاود انقطعت، قلت علاه انقطعت، ولات عندنا اعمال ومنا منا منا ما ولاش يقعدوا كلش. والحمد لله دروك اتصلوا بيا شحال من خطره، والحمد لله نشكر الناس اللي جابوني، بان اللي جابوني هنا وداروا المجهود كبير باه جابوني. bon، وراني فرحان بزاف بزاف، وراني مشارك في ال festival de raï. يعني كنت كما يقولوا invité d'honneur، ماشي تاع كرسي روحوا كيف. لا، هادشي 2009، هذه الدورة ال 11 هذه. bon، هذا الخطرة اللي جيت invité d'honneur، ماشي بصح ماشي تاع نريح في كرسي، invité d'honneur sur scène، voilà، باه نقابل الجمهور تاعي ان شاء الله تاع وجده، وان شاء الله كيما يقول لك باه نقابل le grand public، ماشي un certain public، le grand public، les familles، دنيا ولادهم، مرحبا بهم. وجدة تحتفل على إيقاعات إفريقيا.